السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد يومكم بالخير والمحبة والرضا. أهلا وسهلا بكم من جديد بقناة المكان الأفضل للتفاؤل والجد والعمل بس باستخدام الفيديو. ويا ريت ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو واشتراك علشان يوصلكم إشعار بكل جديد. كل اللي بيشوفني لأول مرة منورينا جميعا وما بعد الصبر إلا الجبر. ربنا يراضي خواطركم زي ما رضيتوا خاطري بكلامكم وتعليقاتكم اللي زي العسل على فيديوهاتي. الله يسعد قلبكم ويحقق أمانيكم، ما نحرمش منكم أبدا. أما دلوقتي خلينا نبدأ يوم جديد وصباح جديد وطاقة إيجابية جديدة. ربي اكتب لنا ولأحبابنا فيها كل الخير. يلا بينا ندخل نصلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ونقول بسم الله والله المستعان. طبعا شايفين الهواء اللي جاي من عندنا هنا في الأقصر. كانت يوم ده كان فيه عاصفة شديدة، كانت تراب بقى وهواء وزعابيب زي ما انتوا شايفين كده. أنا مش عارفة ليه الأيام دي فيه الهواء ده، بس هي كده ايام الخمسين كده بتبقى فيها هوا لحد بقى شم النسيم. لولا ما يجي شم النسيم، لولا ما يبطل الهوا ده. على فكرة احنا في الاقصر هنا لا بنشوف مطر ولا بنشوف هوا ولا بنشوف الكلام ده. بس علشان كده طبعا الفراعنة حبت ان هي تعيش في الاقصر، لان فعلا الجو بتاعها حلو جدا. الامطار بتاعتها في امطار بس خفيفة جدا، يعني يوم ما تمطر عندنا هنا يبقى البلاد كلها غرقانة. يعني عايزة اقول لكم احنا لما البلاد بتبقى غرقانة احنا هنا مش بتمطر خالص، بس يوم ما بتمطر هنا بتبقى فعلا البلاد كلها فيها مشكلة في المية والمطر والكلام زي كده. المهم كده احنا داخلين النهاردة علشان في يوم العاصفة كده هندهن المطبخ. على فكرة احنا ما كناش عارفين ان فيه هوا، لان الهوا ده جان بعد العصر، فاحنا شغالين يومنا احنا وشغالين وحصل الهوا ده. احنا كنا عادي خالص. ابو يوسف اللي هو عرفة، بصوا هو عرفة ده يبقى ابن خال ابو يوسف، تمام. هو لما جه من الصبح كان شغال في السقف بتاع المطبخ وشغال في السقف بتاع الصالة، دهنه كله زيتي زي ما انا هوريكم. وهو شغال بالطريقة دي بره كان في حدود بعد لا بعد الظهر، يعني كان في الكلام ده بعد الظهر. لاني شغال ما كانش فيه اي حاجة. بصوا كان قاعد بره وبيدهن في الظرف بتاعت المطبخ. دولاب المطبخ احنا هندهنوه، واحنا دهنا الترابيزة بالطريقة دي من تحت. الحديد ده دهنته برضو زيتي اللي انتوا شفتوه، ودهنا برضو الخشب السقف ده. وبصوا الادراج دي بتاعت الدولاب بتاع المطبخ، كله ده هيدهن. المطبخ اللي هو دولاب المطبخ ده والادراج والظرف دي هندهنها. هتشوفوها معانا احنا وبندهن. هنا بفضي الادراج بتاعت المطبخ، طبعا فيها مواعين وفيها حاجات زي كده، فبفضيها عشان عرفة بره هيدهنها بالالوان اللي احنا عايزاه. احنا النهارده هندهن لون اللي هو ابيض، واللون التاني اللي هو الكموني او الليموني او البستاجي. بصي الالوان اللي هي فيها اخضر كده، بس الهادي يعني. المهم هتشوفوه معانا. وهنا كان عرفة بيدهن بقية السقف، تمام. لحد كده كان اليوم ماشي زي الفل، مفيش اي حاجة، لحد ما خد الظرف بتاعت المطبخ وطلع بيها بره، وعينكم ما تشوف الا النور. عايزه اقول لكم التراب جام بقى والهوا والدنيا والنور ابتدى يقطع. كان الحال صعب جدا بصراحه. الدنيا اتقلبت. هنا جاب الظرف بره، هنا بيديها الوش الاول وبعد كده بيصنفر. الاول بيصنفر وبعد كده بيدي الوش الاول بس. مجرد ما سابهم ينشفوا شويه لقيناهم بقى كلهم تراب ومش هينفع خالص ان هو يكمل. فقال لا، انا الوش التاني بقى هركب الظرف دي في الدولاب وبعد كده هشتغل الوش التاني هو وراكب. مش هينفع تاني ان انا اشتغل بره، لاني فعلا جام الهوا بطريقه غير عاديه وتراب، يعني مش هوا بس، هوا بتراب. فعاصفه كانت شديده خالص وطولت شويه، لان هي كمان العاصفه كانت عندنا هنا خاصة في البلد بتاعتنا وقعت عمدان النور، فطولت في قطع النور. يعني انا بصوا الفيديو انا وبصور لكم هقول لكم ان في الوقت ده كان في لاني قطع النور بمجرد مثلا انا شغالة في الاكل، كنت بعمل سمك. النهاردة هنعمل سمك مقلي. مجرد ما انا كنت شغالة في السمك كان النور بيقطع، بعد كده النور يجي النور يقطع النور يجي. في وقت الغداء النور قطع. بصوا هنا النور شغال وتمام، ما كانش فيه اي حاجة. بقول لكم
الكلام ده من بعد العصر. الكلام أنا كنت طبعا في الظهر اشتغلت في الأكل ده، وكان عرفة طبعا موجود، فكان بنساعد معاه، هاتي مش عارفة ايه، لفيني ايه بتاع. فأنا وشغالة في الأكل، وكنا شغالين في الدهان المطبخ والسقف الايه الحاجات اللي أنا وريتها لكم. هنا طبعا السمك ده عايزة أقول لكم جايين من الغردقة، سمك جميل جدا، حاجة كده حلوة خالص. طبعا أنا نسيت اسمه، عايزة أقول لكم دي اسمه طبعا بس أنا نسيته، بس سمك عاجبني جدا. بصوا فعلا فعلا حلو جدا. هو السمك ده ما ينفعش يتشوي، فعلشان كده أنا جليته. يعني هو حلاوته في إن هو يتجلي. أصل بصوا هقول لكم، في سمك تستطعميه لما يتجلي، وفي سمك تستطعميه لما يتشوي. انا ما اعرفش اكل البلطي او السمك في انواع سمك ما بعرفش اكلها مقليه، لا في انواع سمك ما بعرفش اكلها لا مقليه ولا مشويه، عايزاها مطجن حاجه كده بالبصل وايه، وفعلا فعلا بتبقى حلوه كده، يعني حاجه مطجنه كده معموله بسخينه البصل كده، حاجه حلوه خالص. وفي سمك لازم ما ينفعش يتشوي، هو عايز يتجلي، فالسمك ده للجلي. بص انا عملت بصوا دي الصوص اللي احنا هنسقي بيه. تمام. الصوص ده عبارة عن ايه يا ام يوسف؟ ده توم وكزبرة خضراء وليمون، وتوم وكزبرة وليمون وتوابل وشوية خل وشوية مية برضو، وبرضو لو عندك فلفل اخضر، وبس كده تصفيهم كويس وتحطيهم شوية زيت، بيبقى حاجة تاني. وبحطهم طبعا في حاجة اعرف اسقي بيها السمك. انا السمك المجلي يا جماعة ما بعملش فيه اكتر من كده، بجهز صوص وايه وبأجلي بالطريقه دي. اروح جايبه شويه الدقيق وعاملاه كله بالدقيق، ما بحطش اي حاجه جوه السمك غير ان انا بغسله بالميه والملح والليمون، وبعد كده اغسلهم كويس، وبعد كده احطه في الدقيق، وبعد كده اجلي في زيت سخن. تمام. بعد كده اطلع من الزيت احطه زي ما انتوا شايفين كده، اسهجيه واحط لحد اخر سمكتين هوريها لكم زي اول سمكتين، اللون بتاعها مش بيتغير ابدا. كل ما اطلع سمك من الزيت زي ما انتوا شايفين كده اروح اسقيه بالطريقه دي، فعلا فعلا بيبقى طعمه حلو جدا. انا عايزه ايه من ان انا احط فيه التوم من جوه واجلي عشان التوم يتحرك في الزيت وتبقى ليله حوسه، والزيت لحد اخر سمكايه يبقى لونها اسود من كتر الزيت اللي ايه، من الكتر ما انا جليت في الزيت واتحرق التوم والبصل واللي انت حطاه كله في الزيت. طب لا، انا باجلي السمك بدون اي حاجه، وبعد كده اسقيه بيبقى طعمه حلو جدا، سكسجيه كده وبيبقى حلو خالص، وتاخدي احلى سمك مجلي. تمام. هنا عرفه طبعا انا وشغاله في السمك دخل يدهن الزوي اللي جوه الدرج ده، ما كانش راضي يطلع عشان طبعا في وشه الرخامه، فسدت ان هو يطلع زي ما انتوا شايفين كده، ادى وشه، وبعد كده هو بيطلع وانا بكمل بقيه السمك زي ما انتوا شايفين. بصوا انا عايزه اقول لكم ان فعلا السمك ده من ان انتي تخليه الزيت بتاعك يبقى نظيف، لازم تعمليه بالطريقه دي. بصي بقى هنا كان بيختار اللون ابو يوسف. حطي لايك بقى عشان اللايك بيرفع من الفيديو، وكمان تعليق يبقى شرفتيني ونورتيني، وكمان لو اشتركتي في القناه يبقى انت دخلتي البيت الصعيدي. بصي بقى زي ما انت شايفه كده كان ابو يوسف هنا مفيش، بص ابتدى الهوا ورا، شايفين ابتدى الهوا يشتغل. هنا طبعا قال لي انا هدي الوش ده، وبعد كده ابو يوسف ما عرفش يشتغل تاني، يعني كان عرفه هنا مش عارف يشتغل، ما عرفش يشتغل تاني، دخل اشتغل جوه. بصوا بقى هنا عايزه اقول لكم ان دول اخر سمكتين، تصدقوا بقى ان دول اخر سمكتين زي اول سمكتين، يعني ما تفرجهمش عن بعض، والزيت بتاعنا نظيف ومش محروق وما فيهوش اي حاجه ان هي يتحرق. يعني لو في سمك تاني معايا كان ممكن اجليه بدون الزيت بتاعي ما يتحرق. تمام. بصوا بقى هنا دخل بقى يوسف بيساعد عرفه في ان هو يركب الارفف زي ما انتوا شايفين كده. انا في الوقت ده كنت بعمل الرز طبعا بعمل له البصله، لازم احمر له بصل، وزي ما انا قلت لكم وعودتكم ان الرز بتاعكم يبقى ازاي مظبوط، كيلو الرز عليه كيلو ميه لو انتي هتعمليه بالبصل او هتعمليه رز ابيض.
اما لو هتعمليه بالشعريه او كده، زودي عبارك، غطي الرز بتاعك وزوديه عجله قد عجله صباعك، هيبقى الرز ميه، هيبقى الرز معاكي مظبوط ومية مية. هنا انا كنت بحضر للرز بتاعنا اللي هو بالبصل. تمام. كان هنا ابو يوسف ابتدى دخل يدهن الوش التاني من اللون الابيض، وبعد كده هيدخل يدهن اللون اللي هو قلت لكم عليه، اللون الليموني. تمام. بصراحة كانت هي الفكرة دي، كان هو عرف بصراحة أول هو بيدهن السقف، قال له انتوا ليه سايبين دولاب المطبخ بالطريقة دي وأنا موجود؟ يعني ما ينفعش. ما ينفعش، لازم أغير لكم من شكله. راح يوسف على طول جاب الطلبات وعملناه ونفذنا على طول. بس اليوم كان صعب جدا. بصوا بقى هنا البصل ما تحرجوهوش، البصل أدوبك بس ان انتي تحمريه، تاخدي منه حمار أحسن ما تاخدي منه حرج. تمام. هنا برضو هيدي الوش التاني، هو ده لسه ما خدش وش تاني بس بيركبه زي ما انتوا شايفين. بصوا لازم تكون المية سخنة والرز سخن، ده مبدئيا. المية سخنة والرز سخن زي ما انت شايفة كده، وتسقيه وتغطيه وتوطي عليه النار، هتاخدي احلى رز فعلا فعلا بالبصل. تمام. في ناس تقول عليه برضو رز بالتجلية، في ناس تقول عليه رز مش عارفة بأسامي كتيرة يعني، بس احنا بنقول عليه رز بالبصل. تمام. بصوا بقى هنا بيدي ابو يوسف الوش التاني هو وراكب، لاني فعلا بره الدنيا جامت خالص. عايزه اقول لكم اني بصوا انا هنا لقيت ابو يوسف طبعا بصم في الظهر، في الوش، في الناحيه التانية من جوه، في الدولاب من جوه. فرحت قلت له هات لي بس انا كده الروله، وهات لي بقيه الحاجه، واشتغلت فعلا ودهنت. انا هنا ابتدت العاصفه تقوم. ابو يوسف طبعا كان خايف على الشجره دي خالص، كنا خايفين جدا من الشجر ده ان هو يوجع، لكن الحمد لله احنا كمان خففنا منه قبل الصيف ما يجي. دخلنا طبعا القطه بتاعتنا مشمش، ودخلنا يوسف، ودخلنا الاولاد، وقلنا لهم يلا يلا خشوا خشوا. كانت الدنيا بره حوسه، والنور قطع زي ما انتم شايفين. عايزه اقول لكم ان الرز كان هايل، بسم الله ما شاء الله. عايز لايك بس، حطي لايك اسمع الكلام، وحطي تعليق كمان حلو، يبقى شرفتيني ونورتيني. هنا السلطه بتاعتنا كالعاده يا ساده، حته طماطم على خيار على بصل على شويه ميه وليمون وملح وزيت، وتبقى زي العسل. هنا طبعا وديت لعرفه وابو يوسف والنور قطع، خليكم شاهدين اهو، النور قطع. بس دخلت لهم الصينيه، كانوا اتغدوا في اوضه يوسف، واحنا اتغدينا انا والبنات. كانت عايزه اقول لكم الجو حر، اصوات عاصفه رهيبه، الاصوات كانت فظيعه، والبنات قاعدين خايفين مش عارفين نعمل ايه. احنا دلوقتي يا ماما هناكل في الحر ده؟ هقول لهم معلش يعني هنعمل ايه. بس بقى انا حبيت اصور لكم المنظر. عايزه اقول لكم ان في عمدان نور فعلا اتجلعت من مكان، عشان كده قطعوا لنا النور، لان النور ده قعد قاطع من الساعه 6. وهصور لكم المنظر الساعه 7، كان قرب المغرب يعني، منظر البيت عتمه، فما ينفعش ان انا اقعد يعني من الساعه 6 فعليا لحد الساعه 12 بالليل قاطعين النور قطعه تامه. 6 ساعات. كان الوضع صعب جدا. انا خدت عيالي وجوزي خدنا، وقال لنا لا مش هتقعدوا في البيت، بعد المغرب ما اذن قال لنا يلا لمي لبسي الاولاد ويلا بينا. فعلا انا ما قعدتش في البيت، مشيت. البلد بره البلد، نزلنا البلد في الاقصر. عايزه اقول لكم اني عادي، الناس كانت الانوار والعه والدنيا كانت حلوه. رحنا احنا زرنا ناس قرايبنا وكلام زي كده. وعايزه اقول لكم انا سبت الضلمه دي، يعني انا هقعد اعمل ايه في الضلمه دي خلاص. بصوا انا مصوره لكم الدنيا كانت عاتمه خالص. هنا بقى كانت العاصفه كانت خلاص ما فيش، مشيت يعني خلاص. انا عايزه اقول لكم ان هي قعدت في حدود ساعتين وخلاص. تمام. الجو كان جميل جدا، يعني عايزه اقول لكم شايفين بره الجو بره حلو، لكن جوه في البيت حر، نيران جايده. طب هنعمل ايه؟ هنروح فين؟
لبست بناتي ولبست الاولاد وخدنا بعضنا ومشينا. نمنا وصحينا تاني يوم، صحيت بقى عايزه اقول لكم المطبخ كان حاجه صعبه، من سمك طبعا، عاملين سمك وسبته ومشيت، ما غسلتش لا مواعين ولا عملت اي حاجه، حطيت السمك في التلاجة وبعد كده ما عملتش اي حاجه. بقى صحيت تاني يوم، طبعا شفت المطبخ نظفته خالص من المواعين ومن الكلام ده كله، ودخلت على ايه، على الدولاب بتاعنا. عايزه اقول لكم انا من نوع بعشق ان انا احب الكلام ده، احب ان انا ارتب وافضل ايه، اعلق الحاجات زي كده واشتغل شغل الدهانات والرولة. بعشق الكلام ده. دهنت بقيت الحيطة. بصوا في التصوير حتى شكلها مش حلوة خالص اللي جنب الدولاب. هنا ركبت المقابض بالطريقة دي، كل حاجة خدت المقبض بتاعها ركبتها. وبرضو ده كله الأدراج دي كلها أنا ظبطتها أحلى تظبيط. طبعا الدولاب كله برضو فورته، كان هو عايز يتروج. طبعا زي ما انتم شايفين أنا حاطة الخزين من تحت وحاطة من فوق المعالج، ومن اللي فوقها كانت الأطباق والكلام زي كده كله. ده اتوضب. اللهم صلي وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شايفين بقى منظره كان تحفة. الحيطة بقى اللي جنبه دي ما كانتش عجباني. اول حاجة احنا لزجنا فيها لزج كان فيها قديم ولزج فيها جديد، فكانت مش عجباني خالص. خلاف جنب المطبخ كده كان عرفة بيقول خلاص سيبوها زي ما هي، يا اما حطوا اللزج اللي انتوا لزجتوه ده حطوه في الجناب كمان هيبقى شكله حلو. رحت انا ابتديت اشيله. احنا كنا حاطين له دبابيس، اللي هي دبابيس دي شايفينها دبابيس الخشب. كانت طلعت عيني حرفيا عشان اطلعها، لكن قصيت المفرش بالطريقه دي وقلت انا هدهنها. جبت الرولة ودهنت. يوسف طبعا يسيبني في حالي؟ لا طبعا ما سابنيش في حالي، قال لي انا هدهنها يا ماما. قلت له يلا شد حيلك يلا. ادي دهن هو طبعا زي ما انتم شايفين كده، ادها الوش الاول وليها وش تاني طبعا. فكان بالطريقه دي. برضو الدهان كان حلو معانا. انتي شوية لاكيه على شوية بنزين يهدي منه كده شوية وتخففيه بالطريقة دي وتدهنيه. كان الدهان حلو خالص، رولة خفيفة. الموضوع مش محتاج على فكرة. لو انتي عندك اي حاجة عايزة تجدديها او تغيريها سنفريها الاول، اديها صنفرة، وبعد كده جيبي اللاكيه بتاعك او جيبي كيلو او 2 كيلو على حسب الكمية. يعني انت شايفة مثلا الحاجة بتاعتك هتاخد قد ايه. يعني انا مثلا الدولاب ده كله كلفني كيلو ابيض. شوفي الدولاب ده كله يكلفني كيلو. واللون الاخضر ده ركبناه تركيب، يعني جبنا اللون الاخضر وخففناه بالاصفر، وبعد كده حطينا برضو سنة ابيض واتخفف خالص بيجي اللون اللي انتوا شايفينه ده. بصوا انا عايزة اوريكم المنظر. انا قلت هجرب هدهن واشوف هل هينفع ولا مش هينفع. لقيته نفع على فكرة ان انا ادهن اللزج ده باللاكيه، نفس اللاكيه لقيته نفع وحلو ونضف، لقيته نضف يعني على الاقل ان هو نضف. عايزه اقول لك ان انت لما جربي وما يهمكيش. يعني انا عن نفسي كنت خايفه ان انا احط اللون على اللزج ده هيبقى شكله ايه. اول ما حطيته لقيته فعلا نظيف، لان ما بينفعش يتغسل. طب انا هغسله ما نفعش يتغسل، طب اعمل ايه؟ رحت حطيت له اللون زي ما انتوا شايفين كده بالرولة، مشيت عليه ولقيته الله شكله حلو. طب ما انا اكمل، وكملت فعلا زي ما انتوا شايفين كده لحد السقف دهنته. وبرده نزلت من تحت سويت، خليت ما دهنتش الجزء اللي انا لزجاه جديد، خليته لان شكله برده حلو مش وحش، بس اديته سنه كده يعني ايه، لطشته لطيش كده علشان ياخد منه، يعني على اساس ان يبقى ايه ماشيين على بعض. هتشوفوا شكله في الاخر. بصوا من تحت شايفين المنظر من تحت. دي غيرت اللزجه دي خالص، اللزجه اللي من تحت دي القطط كلتها، يعني مش خربشت فيها، دي كلتها. هم بيخربشوا فيها القطط بصراحه، لكن انا غيرتها. بصوا بالطريقه دي جبت كان عندي باجي منه اللزج ده وغيرته زي ما انتوا شايفين كده، ودهنت برضو. كان طبعا اختلفت تماما الحيطه كلها، لاني طبعا عايزه اقول لكم ان اللزج ده جدم، يعني قاعد له مثلا في حدود سنه وسنه وشويه. فمن لو انت عندك اللزج ده وحابه ان انت تغيريه ما تقوليش اشيله، لا جيبي لون ودهنيه
زي ما انت شايفه كده بالرولة، وهيتغير وهيبقى شكله جميل جدا على فكره. بل بالعكس يعني انت هتشيليه، الشيل بتاعه صعب. لو انت اللي عندك قطط زي حالاتي ومبهدلاه واكلاه زي حالاتي، لا شيليه وحطي غيره. اما لو مفيش حاجه زي كده، يعني انا الجزء اللي فوق دهنته وكان شكله حلو خالص. وهنا انا اديت الوش التاني، كان يوسف طبعا مش قاعد لاني هو قال لي يا ماما ما تدينيش، انا هدي الوش التاني. قلت له حاضر حاضر، طب اتاخر عليا هعمل لك ايه يا استاذ يوسف. رحت انا اديت الوش التاني زي ما انتم شايفين كده. على فكره بيجي شكله جميل جدا، يعني كل ما بياخد لون كل ما بيحلي اكتر. زي ما انتم شايفين كده منور وحلو خالص. بصوا الجزء اللي من تحت بيختلف تماما الوش الاولاني عن الوش التاني. عايزه اقول لكم ان احنا تعبنا جدا جدا في الفيديو ده. اهم حاجه تدعمونا وتحطوا اللايك لان اللايك بيرفع من الفيديو. وطبعا لو دست اشتراك يبقى شرفتيني ونورتيني. وكمان لو اشتركتي في القناه يبقى انت دخلتي البيت الصعيدي. هنا غسلت ايدي بالبنزين وغسلت الارض بالبنزين وخلصت زي ما انتم شايفين كده. اللهم بارك، يعني اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. شايفين المنظر؟ عايزه اقول لكم روعه. ادى نور كده، لاني انا كمان برضو لما بصور بتبقى الدنيا دايما بصور في المطبخ وبصور في الحته دي، فالمنظر جميل جدا. انا عاجبني خالص فوق ما تتخيلوا، اختلف تماما. الموضوع بسيط على فكره، سهله. حتى رتيل قالت لي يا ماما انا ما تدينوني المكتب بتاعي، الموضوع سهل اهو. في ثواني اتغير فعلا شكله تحفه. احنا برضو جبنا المكتب لرتيل، كان على الابيض. طبعا ما كانش في وقت العيد بقى والدوشه وكده، فقلت لها هبقى ادهنهولك ان شاء الله بعدين. لما شافت المطبخ، دولاب المطبخ اتدهن بالطريقه دي، قالت ايه ده الموضوع سهل اهو، لا ادهنولي المكتب بتاعي. قلت لها حاضر هندهنوه وهنوريكم شكله زي ما انا وريتكم كده. فعلا الحيطه بصوا نطفت ازاي، ما خدتش اساسا مننا حاجه والله. هو لون كده ودهان وكيلو دهان. بصوا غير لي شكل المطبخ فعلا. انا يعني مبسوطه جدا بيه. عايزه اقول لكم شكله تحفه، اتغير تماما. اختلاف كفايه ان انت بصي لما توقفي في المطبخ نفسك تبقى مفتوحه كده، ان انت تشتغلي، ان انت تعملي اكله حلو. فهيبقى مفتوحه ازاي غير لما انت تعملي تغيير؟ اهم حاجه تعملي تغيير فعلا في حياتك، بيبقى حاجه حلوه جدا. كل ما تعملي حاجه هتلاقي نفسك انت نفسك اتغيرتي للاحسن يعني. عايزه اوريكم كمان السقف بتاع المطبخ بيجي تحفه، الصاله بيجي جميله. عايزه اقول لكم ان كانت فعلا حاجه حلوه جدا. بصوا عايزه اوريكم كمان السقف. بصوا فعلا اختلف تماما. انتوا نفسكم هتلاحظوا الاختلاف لما اجي اصور بقيه الفيديوهات ان شاء الله تشوفوها معانا. بصوا سقف الخشب. انا عايزه اقول لكم ان الخشب ده مقفول بالسنتي، مفيش اي حاجه ممكن تدخل ولا تطلع. يعني انا طبعا زي ما انتوا عارفين قاعده في حته زرع، فتقولي بصوا هنا عرفه لما جه دهن الخشب من قدام في ساب حتت لاني كان النور قاطع. فابو يوسف النهارده كملها وكانت شكلها جميل جدا. بصوا في حتت كده في السقف من فوق ما عملهاش لاني هو كتر خيره وكان النور قاطع وبيعملها يعني. هنا برضو حطيت لزقه زي كده زي ما انتوا شايفين. وكمان النهارده عملت شويه حركات ورد بقى وحاجات حلوه هتشوفوها في بقيه الفيديوهات. عايزه اقول لكم ان الشكل التغيير كان جميل. وانا كده الفيديو بتاعي خلص. استنوني الفيديوهات الجايه، مع الف سلامه وتصبحوا